بسم الله، ان شاء الله ما يطيحلناش برك، هادي راني خايف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحطو هنايا، voilà voilà، بسم الله على بركة الله. هاي والله دور كاميرا هكذا حتى تطلع المرأة. voilà، c'est bon، c'est bon. هاي نديماري، clignotant، ceinture de sécurité، démarrer. Voilà. كاين شوية la vapeur، شعل. Voilà، شعلت le ventilateur pour donner veilleuse. Veilleuse تاع المغرب، ال veilleuse، n'oublie jamais ال veilleuse. قبل المغرب شعل ال veilleuse تاعك، قبل المغرب شعل ال veilleuse تاعك، ما تنساش ال veilleuse تاعك. نعم، واش من شعلته تاع الطوموبيل هاديك، واش ديري بها؟ Voilà، première، deuxième، قلت شوية deuxième، ترولي، freiner، dos d'âne، pas mort، pas mort les dos d'âne. Lancer première، عمر، deuxième، deuxième، freiner، pas mort، dos d'âne، première، عمر، عمر مليح، première، deuxième، deuxième، طفي ال veilleuse، ما عندنا ما نديرو. Plafonner، عفوا، deuxième، كملها deuxième، كمل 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 deuxième، كمل كمل deuxième، freiner، pas mort، dos d'âne، عاود دير première، عمر، خليه يجوز، حبيت يجوز خويا، روح تفضل جوز، صح، voilà، صح اخويا، صحيت. Dos d'âne، نحي première، pas mort، جوز dos d'âne ب les deux roues avant arrière. دوكا دير première، عمر، عمر مليح، première، deuxième، deuxième، عندك stop، راك تشوفو في plaque stop، راه هي 20 mètres، stop، احبس stop، احبس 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 stop، ما كاين حتى سيارة، احبس، marquer stop تاعك، هم كاين سيارات هم جايين. وجد clignotant تاعك بلي راك رايح vers la gauche. Voilà، او جايك واحد على اليمين، خليه يجوز، معليش، هي la priorité ليك، parce que المحور الدوران كما قلت لكم في المرة اللي فاتت فيه l'insigne، فيه الاشارات تاع بلي كاين rond-point، محور الدوران اللي فيه الاشارات، ماشي priorité à gauche، priorité à droite، priorité à gauche، c'est-à-dire اللي بدا يونطامي المحور الدوران هو اللي عنده la priorité، يكمل في الدوران تاعو. انت اللي راك جاي تحبس، خليه يكمل الدوران تاعو باش تونطامي. كيما هاوليك، هاو محور الدوران واحد اخر، ها هاوليك، هذا انا سبقتو نجوز معليش، بصح وكان هو سبقني نحبس نخليه يكمل الدوران تاعو. Voilà، بالعقل، troisième 40، رانا داخل l'agglomération، troisième وبزاف، normalement deuxième، بصح رانا غير بالعقل، رانا تحت 40، رانا تحت 40، غير بالعقل، ماشي troisième ودير 60، لا لا، راني بالعقل، راني 35 à l'heure، باش ما c'est-à-dire درت troisième باش ما نعيش deuxième، pour ne pas emballer le moteur، على هذيك اللي راني داير troisième غير بالعقل. Voilà، راني 35، هاني خرجت شوية من l'agglomération، طلعها 40، طلعها 40، طلعها 40. هاي تسجل très bien، هاي تسجل، طلعها 40، عمر مليح، troisième 60، quatrième. شوفوا وقتاش rétrograder troisième، virage على اليسار خطير جدا، افريني، نقص السرعة، rétrograder troisième. شو شحال واعر الدورة هادية، واعرة صعيبة. Rétrogradé en troisième، كملها troisième. هاي كاينه on va entamer une bretelle. وجد clignotants، هاي كاينه السيارة من الخلف. Préparer clignotants وعلموا بلي راك الدور على اليمين ناحية troisième، دير deuxième. او طفى clignotant، زيد شعلو parce que راني حنا entamer la bretelle على يميني. زيد شعلو اللي راه موراك. او راح لي مورايا، كمل، معليش لازم تعلموا. Voilà، وجدت clignotant تاعك على la gauche، عمر troisième، كان deuxième، انا درت troisième، عمر quatrième، quatrième. Voilà، خلاص طفي ال clignotant، ما كاين حتى واحد موراك. طفي ال clignotant. Voilà، quatrième toujours، اسمح لي لا غالب quatrième. دار لي stop. راني لا غالب راني مشغول. Voilà، نحبس والطريق ما نقدرش نحبس له في البلاصة هادية، ماشي واحد يدير لك stop في l'autoroute تحبس له هكذاك. Bon هنايا احتراما لمصالح الامن راهم barrage، دور الفيديو تاعك هكذا احتراما، وكما قال لك لازم القانون ما يحملش المغفل، ولا بد تحترم الناس هذوما راهم في مهامهم، ربي يعاونهم، ولا بد نحترموهم. تروحش تفيلميهم هكذاك، mais ça se fait pas، عيب. Bon دركا انا خرجنا من ال barrage، بالك على يمينك ما كان والو، روح غير بالعقل. عمر، نعاودو نرجعو الكاميرا كيما كانت. عمر مليح، deuxième، troisième، نعاودو نسقمو الكاميرا كيما كانت غير بالعقل. دير les feux détresse لي موراك بلي رانا mais je suis pas concentré بزاف. Voilà، عاود سقمها. Voilà، راني علمت لي مورايا بلي راني ماشي راح ندير quatrième، دير له les feux détresse باش ما يلصقش فيك بزاف. باش نسقمها مليح. Voilà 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 voilà، كمل troisième راك مليح، parce que هنا طلع فوق ال pont 60، معليش كملوها، حنا رانا 45، كملها غير بالعقل. وفي القرية نحبسو قبل ما نلحقو ال deuxième barrage، نحبسو la vidéo. كملها غير بالعقل، دوكا ما كاين والو. دير clignotant vers la gauche، عمر troisième، دير quatrième دوكا في الحبطه. Voilà quatrième، ابدا توجد روحك، كاينه dos d'âne، double dos d'âne، نقص راهي 40 متر، نقص وجد لها troisième dos d'âne، راهي 30 متر، نقص سرعة point mort. كي تجوز dos d'âne، dos d'âne معاها المسامر point mort. دوكا دير première وعمر première، un deuxième، un deuxième، زيد troisième، toujours débrayer كي تعقب les vitesses. Troisième عمر، un quatrième، امشي شوية quatrième. L'agglomération، رجلك على ال frein، وجد روحك agglomération منطقة عمران، وجد روحك، نقص نحي quatrième troisième، وراك تعس غير بالعقل. كان خرج على اليمين، بالك عس ما كان والو، كملها troisième 40 غير بالعقل. نتوقفوا هنايا باش نحبسوا la caméra. هاو داير les feux détresse. Voilà هاو ليك، شوف حابس على قارعة الطريق، داير les feux détresse. نحييه هذا الشخص هذا، بارك الله فيه. انا تاني كندير les feux détresse هكذا باش ينبه الكرارس اللي راهم جايين باللي يقدر يكون عنده حالة طوارئ، يقدر يكون طاح en panne، يقدر يكون راه هاد l'épicerie هادوما المجاورين هناك ما يشري حاجة خفيفة ويروح. اذا مور ابتداء من المغرب وروح، ولا بد شعل les feux détresse تاعك، شعل les feux détresse تاعك، ما توقفش على قارعة الطريق وانت مطفي كاع الضوء. C'est déconseillé، ردوا بالكم. واش راهي تفيلمي هادي؟ راهي تفيلمي في. معليش، المهم ومن بعد نسيوها في الدار. السلام عليكم، صحيتو خاوتي، السلام عليكم.